Hi les amis، واحد السلام عليكم. كيف العادة، فيديو جديد وقصة جديدة. القصة ديال اليوم صراحة فيها شي أحداث غراب شي شوية، وفي نفس الوقت كاين شوية ديال الفكاهة مع واحد جوج عشران مقاودين. المهم، كتبدا القصة في وسط باريس. كاينين جوج ديال الدراري، أليكس وبراين، ديما عايشين حياتهم بالروينة والضحك، ولكن الروتين قتلهم. واحد النهار أليكس قال لبراين: Bro، علاش ما نسافروش لامريكا ونديرو شي خرجه زوينه؟ براين جاوبو هو كيشرب القهوه: خرجه؟ غادي نتشدو غير عند البوليس قبل ما نوصلو حتى للطياره. ضحكوا بجوج وقرروا يجمعوا شوية ديال الفلوس ويشدوا اول طياره. في الطريق للمطار، براين زلق وطاح قدام واحد الطوموبيل، واليكس بقى كيعيط: "wake up superstar"، والناس كاملين كيتفرجوا وكيصوروهم. حتى في الطيارة الكوميديا كملات. براين نسى ال passeport في الطاكسي، واليكس بدا كيغوت مع المضيفه: "we need Wi-Fi، we need a miracle". وهنا غادي تبدا المغامرة ديالهم في امريكا.